Coucou les filles، صباح الخير، جمعة مباركة، بالصحة والسلامة وداكشي اللي كتمناو. كيف كتشوفوا اليوم النهار ديال الكسكس. Alors j'ai tout préparé، قديت الخضيره، قديت جوج مطيشات، قديت بصيله، وجدت القدرة ديالي، وجدت الكسكسو. Alors كيف كتشوفوا غنديرو باللحم والقديد وصافي. Donc عندي كلشي واجد. Donc نوريكم باش تشوفوا ان من احسن الانسان déjà يكون préparé داكشي قدامه، مبقاش يدي هنا ويدي هنا، surtout مع الكسكسو. انا بعدا ما كنحملش نبقى نقد في هادي ونقد في هادي ويدي عامرين. خصني كل ساعة نبقى نغسل، كل ساعة نبقى نغسل. اللهم كلشي حدايا كيجي داكشي ساهل. على بركة الله نقولوا بسم الله نبداو. اول حاجة درت اللحيمات، حطيتهم في الطنجره، ودابا كنقرض عليهم بصله، نقرض عليهم بصله وحده، شلطتها، شلط النص الاول، شلط النص الثاني. انا عارفه بزاف الناس كيعرفوا يديروا كسكسو، ولكن هذا غير تنوريكم الطريقة ديالي حتى بالنسبة للبنات المبتدئات، يعني ما زعمينش على كسكسو، هذه هي الفرصة باش انهم يزعموا حتى هما ويديروه، راه ساهل صراحة ما فيهش. ايوا دابا غسلت الكديد، زدتو حتى هو الطنجره، وغادي ندير واحد المعلقة ديال السمن. صراحة ما كنديرش السمن الحار، كندير السمن عادي. من بعد غنزيد واحد المعلقة صغيرة كبيرة عامرة ديال الخرقوم، ومعلقة ديال السكنجبير. انا كلشي تقريبا كندير منه معلقه معلقه معلقه، ما عدا البزار واللي كندير منه واحد نصيص فقط، ماشي نصيص mais ربيع نص، كيف كنقولوا الراس ديال المعلقة صغيرة فقط، واحد شوية، واحد الروي، داك الرويس كنديرو شوية باش ما تنبغيش الحاجة تكون حارة بزاف. ايوا الملحة غندير الملحة بزيت، المهم معلقه عامرة. علاش؟ حيت غادي نعمرها، غنرويها حتى الفوق بالماء. دابا غادي ندير واحد المعلقة ديال زيت اللوسيو، درت الاولى الثانية، ودابا غادي ندير المعلقة ديال زيت العود الاولى، غنزيد الثانية، ودابا الثالثة. من بعد دابا غادي نرد الطنجره ديالي، غنرد القدرة ديالي سميتو تشحر، ديك اللحيمه خصها تشحر مزيان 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 وطيب. ايوا دابا حطيت كسكسو في درتو في القصعه. غندير بالملح هي الاول، كيف كنقولوا ديما النواشف مع بعضياتهم. انا je préfère ندير الملحة هنا، علاش؟ كتجيني سهلة الملحة هنايا، كتكون يعني دغيا يعني كيف كنقولوا دغيا يعني كدغيا كتفاعل مع كسكسو، ماشي حتى كيولي يعني حتى كيفزك. عاوتاني غنزيد تقريبا هنا راه كندير واحد تقريبا نص كاس ديال الزيت صغير. ايوا وكنبدا كنبدا كنفتل في كسكسو هنايا غير بشوية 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 حتى كتدخل ديك الزيت مزيان. صافي كيكون هنايا راه ديك الزيت شربات. ايوا وفي هاد اللحظة بالضبط كنمشي نشوف الطنجره ديالي، كنشوفها فين وصلات. كان ضروري ما نعاوتاني نحرك مزيان ونخليها تشحر ديك اللحيمه مزيان حتى يدخل معها الطياب. هنايا بديت كنروي بالماء، انا كنروي هنايا تقريبا حتى هو بواحد كويس الماء، كنرويه مزيان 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 باش يدخل مع داك الكسكسو الماء باش دغيا كيطيب. يعني انا دايرة غير كسكسو رقيق وكيزيد دغيا عاوني يطيب. يعني au lieu ديروا مثلا واحد 3 ديال التفويرات، انا هنا كندير غير 2 تفويرات، راه صافي الله يجعل البركة. التفويره الاولى كيطيب مزيان، والتفويره الثانية صافي منها تقدري نيشان تسقيه، يعني ما تحتاجش التفويره الثالثة. التفويره الثالثة الا كنتي غديرها بحال غتسخني صافي. هنايا راه يعني زدت قزبر ومعدنوس، زدت ديك الربيطه باش en parallèle مع كسكسو، وزدت واحد المعلقة تقريبا معلقه كبيرة ديال ما عامراش ديال مطيشه الحك، وغنزيد المطيشه العادية وغنبقى نشحر داكشي مزيان، نشحرو حتى ديك المريقه ديال هاد الكسكسو كتختار مزيان. وهنايا دابا منين شفت اللحيمه. طابت وداكشي. هنايا راه déjà قلبتها وشفتها وداكشي، راه تشحرات، خليتها هنا assez de temps، زدت عليها الخضيره ورويته بالماء. Alors هنايا جيت جلست قريت شوية سورة الكهف، صليت صلاتي، درت شوية ديال الاستغفار، شوية الاذكار. ايوا صافي، و après قلت ندير واحد la douche خفيف، غير ما غسلتش راسي، غير le corps ديالي، حيت كنت vraiment عرقانه مع التماره ديال الكسكسو، راكم عارفين. وبقيت كن vérifier واش عندي كاع les produits ديالي في la douche. صافي، après هنايا دزت ندير skin care ديالي في ma chambre à coucher. اول حاجة درتها هي مسحت ال toner، كندير glycolique acid، مسحت نمسح وجهي كامل، كنمسح عنقي، des fois كنمسح البلايص اللي كيكون عندي بحال هكا des taches brunes ولا شي حاجة، genre في les coudes ولا في quelques taches في les jambes ديالي ولا شي حاجة ولا في les pieds. المهم راه زوين هاد ال glycolique acid، il est efficace كاع les taches brunes بالنسبة les gens اللي عندهم القشرة في الشعر، وبالنسبة للناس bien sûr اللي عندهم هكا des taches في وجههم. donc انا كنستعملو صراحة غير les taches، كنستعملو ك toner، كنديرو presque chaque jour، donc presque chaque jour، donc كنديرو تقريبا 5 fois par semaine، هادشي اللي كاين. Donc après ما كنسالي من ال toner، كندوز نيشان هنايا كتمشي مع ولدي كيف كتشوفو، كنشوفو même temps لا تالي الباب، كنشوفو لا يطيح ولا هذا كيلعب حدايا. هنا كندوز l'hydratation. انا صراحة la crème اللي كن hydrater به وجهي دائما وابدا هو la baume B5 ديال Cicaplast La Roche-Posay. Donc هادي انا ما كنستغناش عليها، انا كندير pour l'hydratation. كاين ناس اللي réparer به هادوك les taches وداكشي، انا صراحة كنستعملو pour l'hydratation، وكنديرو presque تا هو toute la semaine، كنديرو تا هو واحد 5 fois par semaine، هادشي اللي كاين. تا هو راه كن appliquer على وجهي وكن appliquer على ال peau ديالي، وحتى اللي عندكم des taches هكا في le corps ديالكم، يعني هو كيعالج حتى les taches partout partout partout. Voilà، donc كيف كنت كنقول، donc كن appliquer على وجهي مزيان، وهانتوما كتشوفوا، هانتوما كيعطي واحد glowy وكيعطي واحد كيبان وجهي vraiment نقي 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 وكي hydrater مزيان. صراحة انا كنستعملو حتى على حساب les cernes، يعني كنحس براسي vraiment branchée مع ولدي واحد يعني 2 nuitées ولا هاك ولا اكثر، يعني راه كنبقى نستعملو حتى pour les cernes. دابا كندوز المرحلة ديال l'hydratation ديال les lèvres ديالي، كان hydrater، تقدروا ت hydrater باي baume à lèvres عندكم، المهم يكون غير مزيان، soit vaseline soit انا كندير هذا، بغيت نقول سميه ولكن مشات لي. المرة الجاية ان شاء الله نصوروا لكم، ولا لا بغيتو خليو لي في commentaire ونقول لكم شنو كندير في skin care ديالي presque chaque nuit، وشنو le skin care ديالي اللي كندير في الصباح. ايوا صافي، دزت appliquيت واحد ال blush كنستعملو liquide، ايوا باش طلع لنا السوا. نتوما شوفوا دابا يلاه كنت صفرا، شتي لهلا خدت عندنا ال blush. ايوا دابا عاد وليت شهوة مني. ايوا هذا كيت appliqua يعني في les lèvres وكيت appliqua في les joues. ايوا و même temps راني حاضيه مع ولدي، مرة مرة ندور نلقاه نشوفو داير شي زبلاجر، شي حاجه. داكشي باش توني الكاميرا ندورها في angle وحده، حيت ما يمكنش لي نوري ولدي وجه، ولدي باقي صغير. voilà هذا. ايوا دابا حليت الشعورات، نعم السيدي. ايوا لالا هانتي الشعورات حليتهم، بعدا نشوف. ايوا نقاد داكشي اللي خصو يتقاد. اصلا انا كنحلو حتى تنحلو كنعاود نجمع، parce que اللي عنده الدراري الصغار كاع ما تحلمي اختي تخلي شعرك محلول، تلقيه وتعاودي تجمعيه في دقيقة 90. ايوا نسيت ما تريحت، كنقول اش نسيت اش نسيت. ايوا درت واحد le parfum كيعجبني زوين، سميتو واحد le parfum الريحة ديالو غادية مع هاد la saison ديال ال printemps et tout. الا بغيتو نعطيكم واحد une idée على les parfums ديالي اللي كنستعمل واللي كيعجبوني انا، les préférés ديالي، soit في la saison ديال l'été ولا في la saison du printemps ولا في la saison ديال d'hiver، فماشي مشكل ندير لكم واحد la vidéo فيها غير les parfums. ايوا كي كتشوفوا صافي ساليت. ايوا كنقول لكم شكرا على المتابعة حتى الاخر، bisous، bye bye وبسلامة عليكم، je vous aime.